السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرة أخرى بجميع تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم في هذه لاسيونس إن شاء الله غنشوفوا لي زيكزيرسيس سور لا فونكسيون ريسيبروك بعد ما شفنا لا لوسون في لا فيديو بريسيدونت. يلا نشوفوا لو بروميي اكزيرسيس. عندنا ان اكزيرسيس دابليكاسيون في هذه الحالة اكزيرسيس نيميرو 1. نحاول ندير معكم دو زيكزيرسيس. عندنا اف دو اكس est égal x plus 2 sur x plus 1. عندنا لو دومين ديتود غنعتبروا هذا الانترفال موان لانفيني موان 1. Quelle est la première question? Il va montrer que f admet une fonction réciproque f moins 1 sur l'intervalle i. On a fait la leçon pour qu'une fonction admet une fonction réciproque, c'est-à-dire juger les conditions. La fonction qu'on continue sur cet intervalle est strictement monotone sur le même intervalle. Cette fonction rationnelle polynôme sur polynôme, elle est continue sur leur domaine ou bien sur leur domaine de définition, ou bien en tout intervalle de leur domaine de définition. نشوفوا الدومين ديفينيسيون ديال هذه ونشوفوا واش هذا الانترفال كاين في الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اف. يعني هذه ديفيني سي اكس بلس 1 ديفيرون دو 0، يعني اكس بلس 1 ديفيرون دو 0 اكس ديفيرون تا موان 1، يعني غتكون عندي ار ناقص 1. يعني دي دو اف ديالنا هنا تكون دي دو اف هي ار، درنا مباشره حيت بسيطه. ونحول إلا حولنا لي زانترفال غتولي موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 بلس لانفيني. يعني هاد لا فونكسيون اف هي كونتينيو في الانترفال موان لانفيني موان 1 اي موان 1 بلس لانفيني. نشوفوا هنا اون فا étudier la continuité في هاد الانترفال، يعني اوتوماتيكمون elle va être continue dans i حيت i كاين هنا. سي بون. يعني الاولى غنقولوا لا بروميير كونديسيون ا فيريفيي، غنقولوا اف اي كونتينيو dans l'intervalle فين i اللي هو موان لانفيني موان 1. ثانيا نمشيو لا ستريكت مونوتوني، نحسبوا لا ديريفي ديال هاد لا فونكسيون، من بعد نحددوا لو سين دو لا ديريفي، ومن بعد نديروا الطابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. يلا نشوفوا دابا الثانيه. هذه بعدا الي ديريفابل اون دي اف، يعني اون تو انترفال دو لور دومين ديفينيسيون. الي ديريفابل هنا غنقولوا اف، يعني هذه اي ديريفابل اي كونتينيو اي ديفيني دون لور دومين دو ديفينيسيون. اي كونتينيو الي ديريفابل اي كونتينيو اون لور دومين دو ديفينيسيون. عندي اف اي ديريفابل en i moins l'infini moins 1. دابا نمشيو كنحسبوا لا ديريفي. غنديروا f prime de x est égal x plus 2 sur x plus 1 prime. حنا نديروها هنا. حنا شفنا في لا بروميير اني بكالوريا شفنا u sur v، لا ديريفي ديال u sur v كدير u prime fois v moins u fois v prime sur كنديرو كسر v au carré. داكشي اللي غنديرو u و v هما هادو. غنديرو x plus 2 prime x plus 1 moins x plus 2 fois x plus 1 prime sur x plus 1 le tout au carré. كنجيو هنا باش نساليو، يعني x بلس 2 بريم x بريم هي 1 و 2 بريم هي 0، يعني غتكون 1 فوا x بلس 1، يعني x بلس 1 غتكون موان x بلس 1 بريم. x بريم هي 1 و 1 بريم هي 0، يعني غتولي موان x بلس 2 sur x بلس 1 لو تو au carré égal. غنحيدو x مع x وغتبقى عندي 1 موان 2. إلا حيدنا لي بارونتيز 1 موان 2 هي موان 1 sur x plus 1 prime au carré. يعني شوف دابا هاد لو سين est-ce qu'il est positif ou bien négatif ولا dépend de quelque chose. هذا il est négatif, strictement négatif حيت négatif supposé positif. ملي تكون la dérivée est négative, alors forcément ma fonction f est strictement décroissante sur هاد le domaine d'étude هو هذا. d'où f est strictement décroissante.
décroissante fin I dans I يعني هذا l'intervalle étudié. شوف دابا عندي deux conclusions, عندي الأولى وعندي الثانية. قلنا f est continue dans I ou f est strictement décroissante dans I, alors il va admettre une fonction réciproque f moins 1. نديروا la conclusion ديال هادشي. صافي نديروا la conclusion. نشوفوا donc f admet une fonction réciproque f-1 dans l'intervalle considéré ou dans l'intervalle moins l'infini moins 1. Il y a la première question. J'ai d'abord la réponse, il y a la deuxième question. Deuxième question, je nous gagne déterminer le domaine de définition de la fonction réciproque f-1. ملي تنبغيو نحددوا le domaine de définition de la fonction réciproque هو l'image de I. يعني غنديرو هنا هو f و f de I. كاين اللي كيسميه t de f-1 كاين اللي كيسميه g تيقول ليه g c'est le domaine de définition de la fonction réciproque et pour la déterminer سنحسبوا l'image de l'intervalle I. l'image يعني كتكون عندي f نحسبوا f ديال اش ديال هذاك l'intervalle moins l'infini moins 1. نقدر ندير هنا g ولا d de f moins 1 ندير g. هنا la fonction est strictement décroissante. عندي la fonction f est continue sur cet intervalle et strictement monotone في هذا l'intervalle. يعني نقدر نحسب l'image de هذا l'intervalle. يعني في هذه الحالة غنقلبوا الترتيب حيت la fonction est strictement décroissante. غنبداو بلا ليميت ديال هذه عاد لا ليميت ديال هذه. علاش قلت لا ليميت وما قلتش ليماج؟ حيت لا فونكسيون ني با ديفيني او موان 1. غنحسبوا لا ليميت ودائما كنحسبوا لا ليميت او فوازيناج دو بلس او موان لانفيني. ما كنديروش ليماج موان لانفيني اي بلس لانفيني. يعني هنا غتكون ليميت دو اكس طون فيغ موان 1 بيان سور موان 1 موان هنا ناقص. راه كاين ناقص. يعني ا غوش دو موان 1 ديال اف دو اكس. هنا limite de x tend vers moins l'infini ديال f de x. نحسبوا لا ليميت. ملي غنحسبوا لا ليميت كنجيو كنعوضوا هنا غنقولوا moins 1 plus 2 هي 1 sur 0. واش 0 plus ولا 0 moins غنشوفوا à gauche de moins 1. ملي غنديروا الطابلو دو سين واش عندي moins ولا بلس. يعني نديروا الطابلو دو سين de x plus 2 ونشوفوا واش 0 moins ولا 0 بلس. يعني ها هو نديروا هنا غيكون x غتكون x plus 2 plus 1 pardon x plus 1 غتكون moins l'infini غتكون plus l'infini غتكون هنا moins 1 ça nul. قلنا à gauche l'opposé du signe de a غتكون moins هنا غتكون plus. هنا عندنا moins 1 à gauche moins 1 à gauche عندي moins يعني غتكون 1 sur 0 0 moins اللي هي moins l'infini. يعني غتكون هنا moins l'infini ou la limite de x tend vers moins l'infini ديال f de x غناخذ x sur x. لو مونوم الكبير هنا على الكبير هنا x sur x هي واحد صافي. يعني g هي هذه. يعني le domaine de définition de la fonction réciproque هو moins l'infini 1. إلا كانت هاد la fonction f strictement décroissante في هاد l'intervalle كذلك la fonction sa fonction réciproque تكون strictement décroissante في g. ماشي في لو ميم انترفال غنقولوا في جي في الدومين ديفينيسيون ديالها. داكشي علاش نقولوا عندهم لا ميم مونوتوني ديال لا فونكسيون ريسيبروك اي لا فونكسيون نورمال. هذا هي لا دوزيام كيسيون. دابا غنمشيو نديروا لا تروازيام كيسيون. يلا شوف معايا دابا لا ديرنيير كيسيون ديال ليكزيرسيس 1. لا تروازيام هي لا ديتيرميناسيون ديال f moins 1 دو x. عندنا f دو x عندنا لو دومين دو ديفينيسيون او بيان ديتود ديال لا فونكسيون f وعندنا g هنا لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك. دابا كيفاش كنحددوا دائما f moins 1 de x l'expression de la fonction réciproque تنحطوا هاد لي كونديسيون قدامنا دائما. قلنا كتقول مع راسك هنا بغينا f moins 1 de x شحال كتساوي y كتساوي ليا y. يعني x راه appartient au domaine de définition ديال la fonction réciproque اللي هو g. x appartient à g. وكاين équivalent غندير نبدل ليماج اي لونتيسيدون باش نرجع على فونكسيون نورمال f de y est égal à x يعني ولكن y
appartient à هذا l'intervalle i. صافي يعني شنو بغينا حنا بغينا نكتبوا y en fonction de x غنعزلوا y على اليسار بوحدو و لي x مع لي نومبر على اليمين يعني نشوفوا هنا هاد y en fonction de x ولكن نقطه لو ديبار ديالنا غيكون هذا قلنا if de y كتساوي x if de y شحال كتساوي y plus 2 sur y plus 1 دونك غتساوي y plus 2 sur y plus 1 كتساوي x ندير ايكيفالون يعني غتساوي هنا لو برودوي اون كروا يعني هذا y sur 1 غتولي y plus 2 fois 1 كتبقى y plus 2 égal y plus 1 entre parenthèses fois x غتكون yx plus x مزيان كنجي لهنا كندير لي زيغ كنعزلهم بوحدهم على اليسار y moins yx égal x moins 2 équivalent غتولي y فاكتور 1 moins x هنا y كنعملو ب y كتساوي x moins 2 صافي قربت نسالي يعني y شحال غيساوي هاد 1 moins x خصني ندير للطرف الاخر يعني غيصبح في المقام غيولي في المقام هنا ملي غيكون في المقام نتاكدوا منه واش هو ديفيرون دو زيرو يعني هاد 1 moins x on va vérifier est-ce qu'il est différent de 0 حيت 0 ما يمكنش يكون عندي في المقام شنو كنعرفوا على x كينتمي لجي فين هو جي يعني x est strictement inférieur à 1 يعني اصغر من 1 الا كان كينتمي هنا يعني صغير من 1 يعني اون شوف نتاكدوا هنا يعني x صغر من 1 يعني ايكيفالون يعني غنديروا موان x الا ضربنا هنا في موان ضربنا هنا في موان كنقلبوا لو سونس تولي موان 0 من بعد غنزيدوا واحد على اليمين وعلى اليسار باش نشوفوا 1 موان اكس غتولي موان اكس بلس 1 اللي هي نيت هادي ونزيدوا هنا واحد يعني موان 1 بلس 1 هي زيرو يعني هذا ستريكتومون بوزيتيف ما يمكنش يساوي ليا زيرو يعني دو هذا 1 موان اكس يقدر نديه للمقام يقدر يكون في المقام حيت ما يمكنش يساوي زيرو يعني هو اكبر قطعا من زيرو كنجي هنا كنقول ليه دو هاد y ولا f moins 1 دو x راه سميناها f moins 1 دو x اللي هي y غنسميها f moins 1 دو x كتساوي x moins 2 sur 1 moins x ها هي l'expression générale de la fonction réciproque سي وكنتمنى هاد ليكزيرسيس يكون واضح يلا ان شاء الله نتلاقاو في لو دوزيام اكزيرسيس ديال لا ميم لوسون ديال لا فونكسيون réciproque